السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة شرح عملي فك وتركيب موتور توك توك 2013 بجاج. شرح مبسط وسهل، خليك معانا ما تروحش في أي حتة. بسم الله نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أشرف محمود من قناة فكرة تعلمني. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة لو مشتركتش في القناة اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ان شاء الله النهاردة هنفك موتور التوك توك ونجمعه تاني. اول هام هنفك مواسير السربنتينة، ماسورتين. ماسورة منهم بتطلع من فلتر الزيت. الزيت بياخد دورته في السربنتينة. فكنا اول ماسورة اهي. نفك الماسورة التانية من السربنتينة، بيبقى فيها استكين صغيرين، خلي بالك منهم. نفك السربنتينة القاعدة بتاعتها. زي ما حضرتك شايف نفك السربنتينة، المسمارين بتوعها مسمارين 10. فكينا القاعدة، خلي كل المسامير على جنب. السربنتينة اهي، نفك القاعدة بتاعتها برضو. مسمارين 8، المسمارين دول بيبقى راكبين ناحية القاعدة بتاع السلكتورة اللي هي قاعدة الوش بتاع ترس السرعة. هنفك طقم الفبر بتاع الموتور، المسمار اللي فوق، التلات مسامير اللي تحت بتاع الفبراية الكبيرة بتاع الموتور زي ما حضرتك شايف اهو. فك الفبراية اللي في الجنب اليمين، مسمار من تحت خالص، والصامولتين 10 اهو كده اهو. فكينا الفبراية. هنطلع الصاجة اللي هي الصاجة البيضاء اللي على الموتور. وعندنا برضه في مصر بتبقى صاجة صفرة بتاع 2013. هنفك البوجيه. البوجيه ده بيبقى سن 21 قصير، عامل زي بوجيه العربية كده بس السن القصير كده. هنفك شداد الكتينة الألمونيا، الأستك بتاعه. هنخش على وش التقسيمة، بيتفك بصامولتين 10 كده. بس وش التقسيمة اهو. هنفك الوصلة بتاع الكربيراتير، 3 مسامير 10. نفك غطا التكهات، بيتفك بمفتاح 27، بيبقى فيه استك برضو اهو. وهنا التقسيمة، عشان نفك خالص التقسيمة بنظبط الترس الكبير بتاع الكتينة، الشرطة اللي فوق دي مع الشرطة اللي فوق على الموتور. سهلة وبسيطة. فك الصامولتين بتاع الجوايد بتاع السلندر، صامولتين 10. بعد كده هنفك المسمارين بتاع الترس بتاع الكتينة، الترس الكبير اللي راكب في عمود الكامة. طبعا الزراجين ان شاء الله معانا، ميبقاش فيه مشكلة خالص. نطلعه بالراحة عشان خاطر الكتينة ما تنزلش تحت، متقعش مننا. ونربط فيها سلك او قفيز. نفك الاربع صواميل بتاع الجوايت اللي فوق بالوراد النحاس بتاعتهم زي ما حضرتك شايف اهو. كده طلعنا خزنة الصباب والجوام بتاع
نص طعم جوان، شداد الفبر، نطلع الشميزة اللي هو السلندر، نطلع الجوان الكرتون بتاعه، نحط فوطة عشان خاطر نطلع البنز بتاع البستم والتيلة بتاعته، ندق دقة بسيطة عليه عشان يطلع. البنز ده بيبقى راكب ما بين البقل والبستم. نفك المروحة بتاع الموتور 3 مسامير 10، ونفك الفبراية اللي هي اللي تحت القاعدة، نفك الحامل بتاع المارش، نفك الفبراية اهي عشان نفك المارش، ال3 مسامير بتوع المارش اللي جوه الفبراية. ده نفك المارش. بعد كده نفك ترس الفلان بالزرجينة بتاعتنا اللذيذة. ده المارش طلع اهو، سهل وبسيط. نفك التيلة بتاع الحامل بتاع المنافلة والوردة بتاعتها اهي. نفك الفلام اهو، الزرجينة بتاعتنا اهي زي الزرجينة اللي معايا. نفك الصامولة بتاعتها، الصامولة دي بتبقى صامولة 19. الزراجين دي بتسهل عليك الشغل خالص، متحتاجش لأي حاجة. في زرجينة تانية هنجيبها هنا دلوقتي، نطلع الوردة اهي. الزرجينة التانية اهي، الزرجينة دي بتركب عكس، بتربط عكس وبتفك. زي ما حضرتك شايف الزرجينة اهي، طلعنا ترس الفلام زي ما حضرتك شايف اهو، سهل وبسيط. نفك ال3 مسامير بتوع ملف الشحن، ونفك المسمارين بتوع الفحمة بتاع ملف الشحن، ونفك الحامل بتاع الكابل بتاع الملف بتاع الشحن اهو عشان نطلع الملف برا. واحدة واحدة بنطلعه من مكانه اهو، نطلع الملف الشحن برا خالص اهو زي ما حضرتك شايف. هنشيل خابور الفلام، نفك ال3 مسامير بتوع الوش بتاع فلتر الزيت زي ما حضرتك شايف. هنطلع الفلتر وهنطلع السوستة بتاعة الفلتر والجوين بتاعه اهو، والسوستة تحت اهي. نفك الطبة بتاعة مصفة الزيت، الطبة دي بتبقى 22 بمفتاح 22 بتفكها، طلعها سهلة اهي مفيش اي مشكلة فيها. نفك الكور الزيت بتاع السربنتينة والماسورة بتاعته. الماسورة الصغيرة دي بتغذي زي ما قلنا لحضرتك قبل كده الديسك بتاع الدبرياج، وبتغذي الموتور. بتغذيه بالزيت عشان الزيت ده بيطلع فوق ناحية السلندر وخزنة الصباب، بياخد دورته تاني بيرجع للسربنتينة بياخد دورته تاني. هنا بيفك القاعدة بتاع الحلزونة بتاع الدبرياج والحلزونة، الغطا بتاعها البلاستيك، والحامل بتاع كابل الدبرياج. هنفك الوقت كده وش الزيت بتاع المكنة. المسامير اهي عبارة بتاع وش الزيت عبارة عن 5 مسامير صغيرين و4 وسط و3 كبار. هنشيل طبق الدبرياج
بالبلية بتاعته الصغيرة. وده قرب السوستة بتاع الحدافة والجوان. هنطلع التيلة المشقوقة بتاع سلكتورة الغيارات أو لفي الغيارات زي ما بعض الصناعية بتسميه. الوردة بتاعته اهي. هنفك القاعدة بتاعته بقلم كي 5 مسمارين هما عشان نطلع اللفيف بتاع الغيارات. زي ما حضرتك شايف اهو، موضوع سهل وبسيط. ناخد الجوان بتاعها ده، نفك ال6 مسامير بتوع الديسك عشان نطلع الديسك من مكانه. الزرجينة بتاعتنا هتسهل علينا الموضوع، في زرجينة للديسك وزرجينة الصامولة التانية بتاع الحدافة. زي ما حضرتك شايف اهو، ال6 مسامير طلعناهم وطلعنا السدس بتاعتهم. الزرجينة بتاعتنا دي، الزرجينة دي عندي برضو ان شاء الله. فكنا الصامولة، نطلع الديسك ونطلع الفولة بتاعته الكبيرة ونطلع الوردة الصغيرة. الزرجينة التانية هي اللي بنقول لحضرتك عليها، اللقمة 21. نفك الصامولة، بيبقى فيها بنز صغير اهو بينزل. نطلع الترس ده بتاع الحدافة اللي هو المقابل بتاع طرمبة الزيت. نفك طرمبة الزيت. طرمبة الزيت دي عشان برضو بيبقى فيه أستكين صغيرين بيركبوا تحتيها، نتخلي بالك منهم. ادي واحد، ادي التاني اهو. نفك الترس المايل اللي هو المقابل للديسك. نطلع الخبرين الصغيرين. الخبر التاني اهو. نطلع الشداد الفبر الكتينة بالمسمار بتاعه. نفك الصاجة بتاعة الكتينة، المسمارين بتوعها. نطلع الكتينة نفسها، سير الكتينة من مكانها. نبتدي نفك الفرغة التانية، الفرغتين من بعض، الفرغة اللي عليها الرقم، الفرغة التانية. 3 مسامير في الجنب ده، المسامير الصغيرة المسامير الكبيرة. كده فكنا الفرغتين هما. طلعهم دقة صغيرة بالشاكوش، طلعت اهي مفيهاش اي مشكلة فيها. دي الفبراية بتاع مجموعة التروس بتاعة الغيارات والوردة الصغيرة اللي بتركب على عكس المنافلة. طلعنا عكس المنافلة. هنا نطلع الحدافة. هنا ده الأكس بتاع الديسك، وده مجموعة تروس الشجرة بالوردة بتاعته. هنفك السوستة بتاعة المرشدين، بتاع اللفيف بتاع المرشدين. هنفك الكوباية حديد، التيل بتاع المسمار. وبعد كده الزرجينة دي، على فكرة الزرجينة بتاعتي عملية عن الزرجينة دي خالص. فكينا الكوبايتين اهما. هنفك مكنة السرعة، 3 مسامير 8، الجوان بتاعها اهو. نبتدي نفك المسامير بتوع كورونا، هم عبارة عن 8 مسامير
وصامولة 10 من فوق خالص اهي، فكها زي ما حضرتك شايف اهي. نطلع الأكس بتاع الغيارات، مجموعة التروس بتاع الغيارات، ونطلع ترس المناول بتاع المرشدين. الجوان بتاعنا بتاع الكورونا اهو، مجموعة تروس السوتونيك اهي، ترس ابو رحين والوردتين بتوعه. ادي الوردة، اول وردة، الترس التاني والوردة التانية موجودة معاه. هنا هنفك التيلة المشقوقة بتاع اللفي بتاع المرشدين، موضوع سهل وبسيط. كده طلعنا اللفي اهو. هنا هنفك الألسيهات بتاع الموتور. ده الألسي بتاع الكورونا، ده ألسي المنافلة، واللي هنا ده ألسي بتاع الحدافة. دلوقتي هنخش على الزرجينة بتاع البلي الشعرة، أو البلية الشعرة بتاعة الموتور دي. هنخش على البلية الكبيرة بتاع الموتور اللي هي بيركب عليها مجموعة التروس بتاعة دي البلية التانية دي بتاع الكورونا اهي. البلية الكبيرة اللي بيفكها الوقت دي بالزرجينة. دي البلية بتاع مجموعة التروس بتاع الغيارات اهي، 6305. دي البلية بتاع الكورونا الكبيرة. ده بنشوف الدنيا فيها ايه. البلية تمام، نبتدي نركب البلية الجديد. وزي ما حضرتك شايف دي البلية بتاع اللي بيركب عليها مجموعة الشجرة، عكس الشجرة بتاع التروس اللي هي بتاع الغيارات. البلية الشعر دي اللي هي البلية بتاعة الموتور. دي لازم بتركب أصلي، لازم تكون أصلية، مينفعش فيها تقليد. تقليد يبقى الموضوع صعب أوي. تجيب البلية دي بجاج أصلي مهما كان سعرها بتجيبها. اللي بنركب الألسات، ده الألسيه بتاع الكورونا من برا بالزرجينة، برضو بيركب الألسيه. هنا الألسيه بتاع الحدافة، ده الألسيه بتاع منافلة، عكس المنافلة. الموضوع سهل، بنفك الألسيه، بيتفك بالفك العادي سهل جدا. هنا هنطلع البلي الشعرة بتاع الوش الكورونا الصغير. دي البلية الشعرة، دي زرجنة البلي الشعرة. الزرجنة دي بتركب مفتاح 24، المفتاح الصغير ده 14. زي ما حضرتك شايف. طلع البلية التانية كبيرة بتاع الكورونا. نجيب البلي الجديد ونركبه تاني اهو. نركب البلية الشعر الصغيرة، دي بلية شعرة 16. البلية التانية اللي هي بتركب عليها ترس السرعة دي 6302. اللي بيركب البلية الكبيرة بتاع الكورونا. نركب الألسيه من برا اهو.
هركب الألسي بتاع مكنة السرعة. ده الألسي اهو، ده خفيفة كده بيركب مفيش مشكلة فيه. نفك المسمار ده بتاع الترس المقابل لترس للأكس بتاع المنافلة، نشوف لو في مشكلة بنحلها. هنا بفك الماسورة بتاعة الزيت الصغيرة اللي جوه في الموتور بالقاعدة بتاعتها اهي. فك التيلة بتاع البلية دي ضرورية جدا. البلية دي بتاع الأكس بتاع الديسك، البلية دي 6004، البلية دي رقمها 6004. البلية دي اللي بنطلعها بالزرجينة دي بلية الشعرة بتاع شجرة التروس بتاع الغيارات. نشوف فيها برضو مشكلة ولا لأ. كده نقفل بقى كل حاجتنا تاني. دي البلية الشعرة بتاع شجرة التروس بتاع الغيارات. هنا دي البلية بتاعة الأكس بتاع الديسك اللي بيركب عليه الديسك. زي ما حضرتك شايف هنركبها تمام. نركب التيلة بتاعتها، الوردة التيلة اهي، بنسة التيل القفل. نركب المسمار بتاع الترس المقابل لأكس المنافلة، لازم ياخد ويدي كده عشان لما بتيجي تضرب منافلة بيرجع تاني هشة ويرجع تاني. نربط الماسورة بتاعة الزيت. لو مشتركتش في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. هنا هنفك مجموعة التروس بتاعة الغيارات. فكينا التيلة اهي واحد واحد. ده ترس الرابع، الترس التالت، التاني، الترس الكبير خالص ده ترس الأول. نطلع الوردة الصغيرة دي اهي. هنا الصاجة اللي راكب عليها السوستتين والبليتين الصغيرين. عشان نطلع مسمار الدقاق، نطلع صليبة الغيارات نبص عليها لو فيها مشكلة بنغيرها. هنا بنسة التيل اهي، نطلع التيلة هنا اهي، نطلع الوردة التانية عشان نطلع صليبة الغيارات. مسمار الدقاق، مسمار الدقاق ده بيربط عكس وبيفك عكس. زي ما حضرتك شايف اهو، ده مسمار الدقاق. ونطلع الصليبة اهي، بنبص عليها بيبقى ليها عدلة، بنيجي نركبها اهي، دي عدلتها عشان بيربط عليها الصامولة. هنا هنركب بعد ما بصينا على صليبة الغيارات، نربط المسمار الدقاق اهو زي ما حضرتك شايف. مسمار الدقاق ده بيربط عكس. وبعد كده هنقفل الوردة بنتيلها بيها عشان خاطر المسمار ما يفكش. هنبتدي نركب تروس الغيارات تاني. زي ما قلت لحضرتك الترس الكبير ده الترس الأول، الأصغر منه التاني، الأصغر منه التالت، أصغر حاجة خالص الرابع. نقفله وهنقفل الوردة التقيلة بنسة التيل القفل، دي بنسة التيل الفتح. هنخش على خزنة الصبابات، نفك المسمار بتاع الصاجة بتاعة البنز بتاع الشاكوش وعمود الكامة. نطلع بنز الشاكوش اللي في الجنب التاني ده بيبقى صغير، واحد صغير واحد كبير.
نطلع عمود الكامة، ده طقم الشاكوش اهو، وده عمود الكامة اهو. نجيب بقى زرجينة الصبابات اللذيذة. الزرجينة دي ما جاتليش في الزراجين بتاعة الشركة، عملت واحدة عمولة محترمة. هنا بنطلع طقم السدس والقواعد بتاعة الصباب والتيل. بنبص على الخزنة لو فيها مشكلة بنحلها، وبعد كده بنقفل تاني. كده بصينا عليها اهي. نقفل بقى الصبابات بتاعتنا تاني، نحط السدس الصباب والتيل، ونجيب الزرجينة اللذيذة بتاعتنا. الزرجينة دي عملية جدا 100%. عايز اقول لحضرتك ان الزرجينة دي، التيل بتاعة الصباب دي، مبتاخدش معايا وقت، هي بالظبط دقيقة، مسافة ما بتركب مسافة ما بتخلص. طبعا بعد ما بنخلص التلتين اهما بنركبهم، ونبص نركب التلتين التانيين. بعد ما نخلص خالص بنختبر الصبابات بالبنزين، لو فيها مشكلة ولا حاجة بنعمل لها روديه للصباب. مفيش مشكلة بيبقى الدنيا تمام. زي ما حضرتك شايف نركب الشاكوشين. هنركب البنز بتاع الشاكوش، وهنركب المسمار بتاع الصاجة بتاع عمود الكامة. الصاجة دي مهمة جدا لأنها بتربط على عمود الكامة والبنز نفسه في نفس الوقت. دي مجموعة التروس بتاعة السوتليك بتاع الكورونا. دول عبارة عن 6 مسامير 13، بيبقى متيلين. بنفك التيل الأول وبعد كده بنفك ال6 مسامير اهم. ده ترس ال6 خرم. ده مجموعة تروس الساتوليك، بتبقى 4 تروس. الترسين الكبار دول اللي بيركب فيهم الكوبايتين الحديد، والترسين الصغيرين معاهم وردتين نحاس، والبنز بتاع قلة الكورونا. يبقى في بنز صغير كده برضو البنز بتاعها. بنشوف ايه مشكلتهم ونحلهم ونركبهم تاني. كده هنخش على ديسك الدبرياش، نغير ورق الدبرياش. بص على ورق الدبرياش الحديد والكورونا والفلانشة. وهنا بنركب الورق الدبرياش الفبر. ورق الدبرياش الحديد ده بيبقى الجنب منه ناعم، الجنب التاني من فوق خشن، او الجنب من تحت ناعم. هنا يركب كل الجنب، يا كله خشن يا كله ناعم. هو بيملس عليها وبيشوف دنيتها. لو هي خشنة بيركبها على الجنب الخشن، يا كل ورق الدبرياج بيركب على طول كده، يا كله خشن يا كله ناعم. مينفعش يركب واحدة وواحدة. هنا بيظبط البتاع عشان يركب حلة الديسك. كده ركبت حلة الديسك اهي. كده اطمنا على ديسك الدبرياج بتاعنا. هنا هنقفل بقى الموتور بتاعنا بعد ما ركبنا الألسيهات. نركب الفولة بتاعة الزيت. ده المكان اللي بيخش فيه الزيت، يوصل عن طريقه للسلندر وخزنة الصبابات. هنركب لفين مرشدين. ده الألسي بتاعه اهو. نركب اللفين ونركب التيلة المشقوقة بتاعته. بندق على التيلة المشقوقة بالشاكوش بنركبها. هنركب مجموعة التروس أو الترس ال6 خرم لمجموعة التروس بتاعته. نجيب ترس أبو روحين بالوردتين بتوعه هما. نتأكد إن هي تركب الورد بتاعته عشان ما يعملش مشكلة ولا ونة ولا أي حاجة. نركب
ترس المناول ومجموعة التروس مع بعض اهي زي ما حضرتك شايف كده. شبطنا مجموعة التروس، هنجيب ترس الشجرة الصغير ده مجموعة تروس مع بعض مع الوردة، وبنركب عليهم عكس الشجرة أو عكس الديسك بتاع الدبرياش. هنا بنجيب حدافة عبارة عن بليتين والبي نجيب الجوان بتاع الكورونا نقفل الفوال الصاج. ادي الجوان، ادي وش الزيت، ده قفلنا وش الزيت اهو. نفس المفتاح ده يكون معايا، ده مجاليش في الطقم اللي جالي من الشركة. هنا بنقفل الكوبايات الحديد، نركب عليها التيلة بتاعتها. دي الوردة الفبر بتاع مجموعة التروس بتاع الغيارات. نركب الأكس بتاع المنافلة، بيقولك المانيوم بتاعه يركب في مكانه مع الوردة بتاعته. عشان نركب السوستة بتاعته ركبت اهي، نركب السوستة في المكان بتاعها في اللافيه بتاعها. هنا بيوريك اهو انا ركبته في المكان ده، بيبقى مانيوم عبارة عن ترس بتاع هنا بيركب الجوان، نص طقم الجوان، نص جوان وش بتاع الموتور. هنا بيقص الحتة بتاعته دي جوان نص الموتور. هنا بيجيب فرغة الموتور اللي عليها الرقم دي، هيقفلها برضو معاها ايه، نقفل المسامير بتاعتها. عبارة عن 4 مسامير تركب ناحية الساعة بتاع ملف الشحن. 4 مسامير دول الكبار. موضوع سهل وبسيط. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. هنا بنركب ملف الشحن، 3 مسامير بتوعه بمفك صليبة، ونركب المسمارين الصغيرين بتوع الفحمة بتاع الملف الشحن. نركب الخابور بتاع الحدافة. الخابور ده بيبقى أصغر من الخابورين التانيين اللي هما بتوع الترسيم بتوع اللي بيركبوا في وش الزيت. نركب الوردة بتاعته والصامولة بتاعته. نجيب الزرجينة الجميلة بتاعتنا عشان نقفل ترس الفلام. بندوس عليه اهو، قفل تمام مفيش مشكلة فيه. بنجيب كتينة بتاعتنا عشان نقفلها، نقفل الصاجة بتاعتها زي ما حضرتك شايف. نجيب الخابورين عشان نقفل ترس المايل بتاع الديسك اللي بيركب في الحدافة ده. نتأكد انه راكب سليم. نركب الفولة بتاعة طرمبة الزيت، نركب طرمبة الزيت اهي عشان نركب عليها الترس بتاع الحدافة المقابل لطرمبة الزيت. بعد ما نقفل طرمبة الزيت كده، ده ترس المقابل اهو.
نحط البنز بتاعها ونحط الصامولة 21. نجيب الزرجينة اللذيذة بتاعتنا عشان نربط الصامولة. زي ما حضرتك شايف. لازم تربطها جامد عشان ما يبقاش فيه مشكلة فيها. نحط الوردة بتاعة الديسك والفولة الكبيرة بتاعة الديسك، وبعد كده بنركب الديسك اهو. نركب الصامولة ونقفلها. الزرجينة بتاعتنا موضوع سهل وبسيط، مفيش اي مشكلة فيه واي تعقيد. الزراجين بتسهل عليك كل شيء، الموضوع ده ما بياخدش وقت. اسأل حضرتك لو ما عندكش الزراجين دي هتعمل ايه؟ تفك الصامولة دي ازاي؟ تكسرها. معظم الصناعية بيجي يفك الصامولة دي، بيمسك المفك والشاكوش يقعد يدق عليها عبال ما يكسرها. اللي هيركب لافيه بتاع سلكتورة الغيارات، نجيب القاعدة بتاعته ويركب المسمارين بتوعها. حاجة خلي بالك من الجوان. هنا هيجيب الفولة بتاعتها، الوردة بتاعة اللافيه بتاع المرشدين بتاع الغيارات، يركبها. يركب التيلة المشقوقة بتاعته، دق عليها دقة بسيطة. ركبت تمام مفيهاش مشكلة. ده طبق الدبرياش بالبلية بتاعته زي ما حضراتكم شايفين اهو. وده لاكور الزيت بتاع الحدافة، عشان بيدخل اللاكور ده بيدخل البي ال، يمشي في الحدافة ويخش على البي ال، يغذي البي ال زيت أو البستم. بنحط الجوان بتاع وش الزيت، نقفل وش الزيت اهو. موضوع سهل وبسيط. قفلنا وش الزيت. نجيب القاعدة بتاعت حلزونة الدبرياش، نقفلها بمفتاح الألانكيل 5. نجيب الجلدة بتاعتها، نجيب الحلزونة نقفلها. في بقى برضه حاجة مهمة جدا، المسمار اللي بنركبه ده دلوقتي ده أهم من أي حاجة تاني، لأن المسمار ده لما بيقع والسلك بيتقطع الحلزونة دي بتقع منك وانت ماشي في الطريق. هنا هنقفل مصفة الزيت، الطبة بتاعتها اهي زي ما قلنا لحضرتك، الطبة دي 22. بعد كده هنقفل فلتر الزيت، الجوان بتاعه والمصفى بتاعته. الفلتر ليه طريقتين في التركيب، الطريقة اللي هي الفلتر الحتة المفتوحة فيه اللي بتركب
من بره كان الخرم ده في وش فلتر الزيت عشان خاطر اللاكور بتاع السربنتينة يركب عليه من بره. ركبنا الفلتر اهو. نجيب اللاكور بتاع اللاكور بتاع الماسورة الصغيرة. الماسورة الصغيرة دي بتطلع زيت تغذي الديسك من جوه، ومنها برضو يخش الزيت ياخد دورته جوه، يطلع يخش ناحية الحدافة البي ال، وبيطلع تاني عن طريق مجاري من جوه كده، بيطلع ناحية السلندر وخزنة الصباب. بعد كده ركبنا شداد فبريكاتينا بالمسمار بتاعه. هنا هنقفل شنابر الزيت في البستم. هنا بيقولك العلامات اهي. شمبر ده على حرف ال N اللي فوق، شمبرين كابس، وشمبر 3 شنابر زيت زي ما حضرتك شايف. دي علامته اهي. يقول لك علامة حرف ال N بتكون لقدام ناحية الكربراتير، ما بتكونش لورا عشان ما يبقاش فيه مشكلة. هنا بيركب البنز في البي ال، بنز البستم في البي ال عشان نركب تيلة البنز. زي ما قلنا لحضرتك الفوطة موجودة عشان لو التيلة دي نطرت متقعش جوه الموتور. نفك تاني بنركبها. أكد على تركيبها برضو، دوس عليها مرة واتنين. هنا نجيب الزرجينة اللذيذة. الزرجينة دي عاملة زي حدوة الحصان بالظبط. نركب عليها الشنابر ونتأكد إن هي راكبة، وبنيجي ننزل عليها الشميز أو السلندر أهو. نركبه في الجوايد، هندق عليه ينزل سهل جدا. نروح مطلعين زرجينة الشنابر أو زرجينة البستم زي ما بيقولوا عليها. الزرجينة اهي يطلعها. طلعت اهي. نكمل. دي الفولة بتاعت الزيت، وده شداد الفبريكاتينا. اركب الجوان الصاج، بعد كده نجيب الخزنة بتاع الصبابات نركبها. نركب الأربع ولاد النحاس، الجوايد بتاع السلندر. نقفل الصواميل 10، نربط على الصواميل جامد. الصواميل 13 اللي فوق، 4 صواميل 13 اللي هي المقفولة، قرط عليها جامد. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة، فعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. تابع معايا الآخر. وكده بنقفل الأربع جوات جامد. نقفل صامولتين 10 بتوع الجواتين الصغيرين بتوع السلندر. هنا بنجيب علامة بتاع ترس الفلام والحدافة مكتوب عليها حرف التي. هنا نظبط التقسيمة، نركب ترس الكتينة الكبير مع الجنزير. هنا بنشاور على العلامة اهي بتاع التقسيمة، نركب المسمارين ونأكد على العلامة دي
عشان دي اللي بتظبط منها التقسيم والتكهات. موضوع سهل وبسيط. نركب الشداد بتاع الكتينة الألمونيوم. الشداد ده بيبقى فيه مسمار بتشدد منه أو بتخف منه الشداد اهو. بس اقولك على فكرة، موضوع سهل. ميكانيكا في حاجات كتيرة جميلة. الزراجين اللي معاك بتخفف عليك الشغل جامد. انا بالنسبة لي محتاجش حد معايا. بنأكد برضو على موضوع التقسيمة تاني اهو. والشداد برضو، شداد الألمونيوم. الأستك بتاعها، وبعد كده بنركب مسمار العشرة بتاعها الصغير. نقفل وش التقسيمة، الصامولتين العشرة بتوعه. نقفل الغطيان بتاع التكهات. الغطيان دول بيركبوا بمفتاح 27. نقفل ده الجوام بتاع مكنة السرعة. نقفل مكنة السرعة تاني، 3 مسامير التمانية بتوعها. نقفل الوصلة بتاع الكربراتير، 3 مسامير برضو. كده نخش على الشكمان، على المارش. نركب المارش اهو. نركب ال3 مسامير بتوعه والمسمار والحامل بتاعه من ورا. ده اهم حاجة. معظم الصناعية في مصر ما بيركبوش الحامل ده خالص، مع انه مهم لانه بيأثر على الجوايد بتاع المارش، المسامير بتاعة المارش، وبيكسر ساعات كتيرة القاعدة بتاعة المارش. نقفل هنا مروحة التبريد، ونقفل طعم الفبر الصاجة بتاعته، الفبرة الكبيرة بتاع الموتور. نركب المسمار. طقم الفبرة عبارة عن 3 قطع. دي الفبرة اليمين، الفبرة الكبيرة الشمال، والفبرة اللي تحت المروحة والمروحة. طقم الفبرة ده بيبقى 3 قطع. ده في الفبرة اليمين اهو. طقم الفبر ده مهم جدا للمكنة. ده الحامل اللي كنت بقول لحضرتك عليه، اللي هو بتاع المارش. ده مهم جدا برضو. دي السوستة بتاعة المرشدين، بتاع اللفة بتاع المرشدين بنركبها. ده الحامل بتاع كابل الدبرياج. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ده حامل منافيلا، هيركب الوردة بتاعتها والتيلة وهيتنيها. الحامل ده بيبقى ليه منيم، يركب في أكسل منافيلا عادي، مفيش مشكلة. كده احنا قربنا نخلص
تقفيل الموتور، بيقفل القاعدة بتاع السربنتينة وأقفل السربنتينة. لو عجبك الفيديو اعمل لايك